سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم جيتكم بوصفة الفاهيتا بالارز، وصفة ياسر بنينة راح تعجبكم ياسر وراح تزين اطباقكم او مائدتكم في شهر رمضان الفضيل ان شاء الله. تشوفوا معي الوصفة وكان عجبتكم ما تنسونيش بال like وال commentaire وال subscribe، وخليكم مع الوصفة. عندي لهنا صدر دجاج مقطع ل des morceaux صغار، بعد ما نقيته قطعته وزدت له الليمون او عصير الليمون والزيت والتوابل اللي راح نذكرهم كل في صندوق الوصف، ومغرفة كبيرة تاع الياغورت الطبيعي. بعد ما تبلنا الدجاج تاعنا مليح بخلطة الفاهيتا، حطيناه في كاسرول على نار متوسطة وخليناه يطيب بشوية حتى يبدأ يطلق الماء تاعو. لهنا راح نزيدو الخضر تاعنا اللي راح تكون مجموعة من الفلفل الالوان، وزدت لهم بصلة كبيرة تاع البصل وشوية تاع الثوم المفروم. زدت المرة الاولى البصل، ذبلته مليح مع الدجاج تاعي حتى تحول للون الذهبي، ومن بعد نبدا نزيد الفلفل تاعي بشوية، واخر حاجة راح نزيدها هي الثوم المفروم. نخليها تطيب حتى تنشف الماء تاعها ويبقى منه غير شوية برك، ونبدا نوجد الارز تاعي. عندي حبه تاع بصل كبيرة وحبه تاع طماطم كبيرة، رحيتهم كيف كيف، ومن بعد زدت لهم شوية تاع الزيت وباش نهبطوا فيهم الارز تاعنا، وباش نزيدوا له غير شوية تاع البابريكا او الفلفل العكري والملح حسب الرغبة، ومن بعد نزيدوا لها وبعد نغموه بالماء مليح ونخلوه يطيب على نار هادئة. ولهنا قبل ما نشوفوا الشكل الاخير لوصفتنا راح نشوفوا القضيان واش كملنا شرينا فيه، وما تنسوش الاجزاء اللي فاتوا باش تشوفوهم. لهنا شريت 4 لفات زائد لفتين تاع الكوتكس تاع المطبخ، bien sûr راح نحتاجوه ياسر في رمضان. وزدت شريت كملت الطون، شريت القهوة، شريت ميل ان فاميكو و اروما. Bien sûr فاميكو هي la meilleure، انا تعجبني في le goût تاعها ياسر بنينه. شريت سائل غسيل الملابس بروفيت الاسود تاع الملابس السوداء، وشريت سائل غسيل الملابس اجل، وشريت gel javel الامير. نحبو ياسر في les salles de bain، يعقم لي les salles de bain، في التسياق aussi ياسر مليح. شريت شوية لسان عصفور باش نديرو شوربة لسان عصفور، وشريت champignons، شريت ال complet وشريت اللي يجي مقصوص، وشريت خميره تاع الكسرة وخميره الخبز والكانيلوني. انا الكانيلوني واللازاني نحبهم ياسر ياسر، surtout في رمضان. اطباق سهلة وتوجد ليه وفي نفس الوقت ياسر بنان. شريت الزيت، شريت كيما نقولوا باليطه تاع 6 تاع 2 لتر، يعني 12 لتر، وشريت باليطه تاع السكر كيف كيف تاع 10 كيلو تاع السكر. و اخر حاجة شريتها كانت الكيلو تاع الكاوكاو اللي راح نقليه ان شاء الله ونخليه للسهريه تاع رمضان او التحلية تاع رمضان. وهذه هي القضية تاعي كامله. كل مرة كنت نشري حاجه، كل شهر كنت نحي 200,000 باش نشري بها شوية تاع القضيان، وشوية جوني هكا لميتهم في حوالي 10 أشهر كملت القضيان تاع رمضان الكل. ان شاء الله يكون الفيديو افادكم، وما تنسوش تجربوا الارز بالفاهيتا، ياسر بنين ياسر بنين يا البنات، يهبل يهبل. انا زدت له ال crème fraîche، زادو بنة على بنة. وما ننسوش fromage râpé. ما تنسوش تجربوها، ياسر بنينه، صدقوني ما كمش راح تندموا عليها. وان شاء الله كان عجبتكم الوصفة وعجبكم وقدرت اني نفيدكم بالقضية نتاع رمضان وعطيتكم افكار باش تقدروا تشروا رمضان. ما تنسونيش بال like وال commentaire وال subscribe، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. في امان الله.